السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ معاكم اختكم وحبيبتكم صاحبتكم حباباتي وصحاباتي كاملين، معاكم سميرة شانيل. غبت عليكم البنات والله الا راني توحشتكم وربي اللي شاهد، والله العظيم راه غير مع الوقت وراه شوية باقي التعب ديال ال césarienne ديال يعني ديال راكم عارفين ديال الولادة، يعني ما نعاودش ليكم، يعني باقي شوية ديال التعب داكشي علاش. المهم الحبوبات ديالي راه ان شاء الله قريبه نرجع لكم ان شاء الله باذن الله، قريبه نرجع لكم البنات، وغادي تكون ان شاء الله les promos غيكونوا واعرين بمناسبة الفكاكه ديال سميرة شانيل والولاده ديالي بخير وعلى خير، الولادة ديال سيدي امير خو لاله اميره. لاله مرحبا بكم، ان شاء الله داير لكم واحد التخفيض زوينة البنات. بالنسبة للاخوات اللي كيسولوني واش باديه الخدمة، انا باديه معكم الخدمة، راه عندي البنات livreur اللي هو الاخ ديالي اكيد هو اللي خدام معايا livreur البنات، كيدي ليا les commandes، كيدي les commandes البوسطه البنات، كيمشي لكازا كيفرق سلعه في كازا البنات. مرحبا والف مرحبا. يعني بالنسبة للاخوات ديال كازا راه مرحبا بكم، اكيد راه كيكون السبت ولا الاربع وكيكون حتى الاثنين كيكون البنات تيفرق سلعه في كازا، المحمدية، بوسكوره، مديونه. يعني الاخوات كاع اللي باغا la commande ديالها، على اساس دابا هاد la vidéo راه صورت لكم دابا اليوم الجمعة، غدا السبت ان شاء الله راه اكيد غادي يكون البنات livreur في كازا، واللي باغا تستافد من البرومو ديال غدا السبت، جوج ديال اللحسات البنات، جوج ديال اللحسات اختي، شوفي شحال معمرها لكم، راه فايته الكيلو وحده البنات ب 300 درهم فيها كيلو وشي حاجة، وجوج حبوبتي كيبقاو لك ب 500 درهم، يعني جوج ب 500 درهم. وكذلك البنات اللي عندها العضلة النائمة وباغيه شي حاجة اللي هي مزيانه تاخذ البنات التحاميل ديال العنبر اللي دابا حاليا ولينا كنزيدوا فيهم العشبه ديال اوكيبي، يعني البذور بنات راهم البذور الافريقية، دخلوا بحثوا عليهم، ديروا بذور اكيبي وغادي تعطيكم لاش كتليق، راه كتليق البنات للتسمين، يعني كنخدمها في اللحسه، كتخدم في القويلبات، كتخدم في الزيت ديالها في الكريم، يعني باش كتعطي واحد النتيجة رائعة وزوينه بزاف. يعني بلا ما نقدروا نديروا الفانيد، ما نديروش الفانيد، كنستعملوا هذا الشيء خالي بتاتا، لا التحاميل ولا اللحسه، خالي من الفانيد بتاتا، ما فيهمش الفانيد. الناس اللي باغا تقلب على صحتها، الناس اللي باغية تاخذ شي حاجة اللي مزيانه، مرحبا بكم. راه سميرة شانيل كتقدم لكم منتوجات bio 100%. راه المحل كيتواجد بمدينة برشيد، الناس اللي كيجيو عندي المحل كيشوفوني مباشرة، كيشوفوا السلعة مباشرة، يعني كياخذوا داكشي مزيان وتبارك الله ما شاء الله. الكريم ديال التبييض والنفخ هذا راه ديال الوجه، هذا واعر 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 واعر، هذا هو حاليا باش انا كنخدم به دابا وجهي، راه مع كان عرفتي كله تضرب ليا الكلف على حساب وجه الناس اللي درت لهم واحد story من l'hôpital نهار اللي ولدت، راه شافوا وجهي كله ضربت عليا واحد الغمامة كحلة، mais دابا الحمد لله بفضل هذا الكريم هذا نحمد الله ونشكره. الناس اللي كيسولوا الحبوب ديال طوبسي ها هما راهم كاينين، هادو راه البديل ديال اوكيبي، ردوا بالكم اوكيبي راه ما بقاش البنات، ما بقاش ما بقاش ما بقاش البنات. اوكيبي الاصلية تقطعات، ما عمركم تسولوا على اوكيبي الاصلية اللي دابا اللي كاينه هنا، غير المدرحه اللي كيلعبوا فيها في التجار في السوق، الله يهدي ما خلق وصافي. اللي باغا شي حاجة مرحبا دوز عندي الواتساب 06 95 25 61 70، وكذلك التوصيل تيكون داخل المغرب وخارج المغرب. مرحبا بكم والف الف مرحبا.